السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب. طبعا اليوم عندي تطبيق لكم راح اجيب لكم اياه باختصار. عندي هذا التطبيق، شوفوا اسمه سنتات. هذا تطبيق عراقي. هذا التطبيق تقدر تربح منه عن طريق التداول اليومي. هنا عندك هاي النقاط، بس تشغلها هو يظل يفتر يجمع لك سنتات. عندك السنتات هاي الرصيد بالدولار، وعندك هنا مجموع النقاط. هاي كل ما تجمعها النقاط 33,000 نقطة تقدر تشتري بيها كرتات. تقدر تطب على هذا المتجر هنا، متجر الطب، وتشتري لك كرت زين أو آسيا أو كورك أو شاهد أو كريم أو لودو أو شدات بوبجي، حسب ما أنت اللي يعجبك تقدر تشتري من هذا التطبيق. يعني تجمع النقاط وتشتري كرت ويدفعوا لك إياه. وأنا جربته والتطبيق جدا رائع وجدا موثوق، جرب. okay، ورا ما تنزل هذا التطبيق راح يطلب منك رمز الدعوة. رمز الدعوة هذا رمز الدعوة راح اخلي لكم هذا الرمز الدعوة هنا، رمز الإحالة. شوفوا هذا أول ما تفتح التطبيق راح يطلب منك رمز الإحالة، تنزل هذا الرمز اللي هو بدايته 1105349387، تنزله وتنطيه موافق، هو اوتوماتيكيا راح يجمع لك النقاط أول ما تفتح التطبيق. نتمنى إن شاء الله بالحلقات الأفضل راح أنزل لكم شلون تقدر تدخل هنا لهذا التطبيق التسلية وتسوي لك غرفة حتى تستفاد منها نقاط أكثر. طبعا هو يوميا يجمع لك 300 نقطة، 300 نقطة اوتوماتيكيا. يعني أنت بس تشغل التطبيق منه، تشغله وتطلع وتتصفح، تتصفح عادي، تروح تيجي تخلي، بس يوميا إذا تقدر بس تدخل عليه 5 ثواني، تضغط تجمع النقاط مالك وتطلع، تفعله وتطلع، وهاي هي. بس هذا اللي عليك تسويه. وشكرا لكم، مع السلامة. نتمنى لكم التوفيق واتمنى تدعمونا ب like ومشاركة، واللي عنده أي سؤال يكتب لي إياه بالتعليق وأنا حاضر. مع السلامة.